السلام عليكم متابعين قناة ام غزال، اخباركم؟ لبس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. ما نطولش عليكم بزاف، هذا درت معكم هذا فيديو قصير فيه غير 2 دقائق. غير بغيت نعرفكم بفوائد قصب السكر. فجيت عند مول قصب السكر قلت نشارك معكم ان شاء الله هذا الفيديو تاع القصب السكر بالنسبة للناس اللي محبين قصب السكر. هذا كاين بالنسبة للسكن مدينة الخميسات، هذا كاين عنده المحل في الجرده اللي في حي السلام، الجهة اللي كاينه فيها المنصة فين كيديروا الحفلات وكيديروا يعني السهرات. في داك الصف غتلقاو عنده المحل، كيدير صراحة داكشي زوين وعنده النظافة اهم حاجة، يعني داكشي صراحة النظافة عند داكشي نقي بزاف زوين. غير بالنسبة للناس اللي كيبغيو قصب السكر غتمشيو تما غتلقاو، وما يعني الفوائد ما نهضر لكمش على الفوائد ديالو، غني على التعريف. كيدير يعني جنجبيل، كيدير الحامض، كيدير بالليمون، كيدير باش ما بغيتوه، يعني كاين وفيه الفوائد زوينة. انا قلت ليه عصر لي واحد الكاس، كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله، صراحة يا سلام، منعش والبروده واللي بغيتوها كاينه صراحة. عنده هنايا حتى مثلجات او glace، يعني داكشي نقي البنات، داكشي زوين صراحة. بالنسبة للناس اللي ساكنين في مدينة الخميسات تزوروه وغادي يعجبكم ان شاء الله داكشي عنده صراحة. اهم حاجة هي النظافة. هذه هي الجريدة كتكون عامرة، تاخذوا عصير وتجلسوا تما تبردوا به. يلا البنات السلام عليكم، صحة.